मुसाहिम नंबर 8 आ जाएं। मुसाहिम नंबर 8। मुसाहिम नंबर 7 आ जाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़द सअलहा क़ौमुम मिन क़ब्लिकुम सुम्मा अस्बहू बिहा काफ़िरीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. بس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكل ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. بسم الله الرحمن الرحيم ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من
يشاء إلى صراط مستقيم ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. बस अभी आपने पढ़ा बल उलाइका, कौन सा मद होगा इसमें? मद्द मुत्तसिल होगा. क्यों होगा? हर्फ मद के बाद हमजा उसी कलीमे में है. लाम का मखरज बतला सकते हैं? तरफ ज़बान कुछ हिस्सा का रोट एक दोहिक से दूसरे दोहिक तक ऊपर के दांतों के मसूड़े. जी जा सकते हैं. हकम हजरात नोट कर लें.